آني، الواحد لازم يتخلى عن غروره، خاصة بأمور الزواج والحب. ومن واجبنا كمان إنه يعرفوا إنه بدنا نرجعها، وهي الحقيقة كمان ابني. أنت ما بدك إياها ترجع؟ فكر منيح يا ابني ولا تتسرع بقرارك. ما بعرف يا أمي، نحن تخانقنا كتير لدرجة إنه هي طلعت من البلد كلياته. بس رح ترجع يا ابني. هي البنت عنيدة، أنا بعرفها منيح، وهي المرة أنا ما رح استسلم. إذا بدها ترجع أنا هون كرمالها، بس مستحيل روح وشوف عائلتها يا أمي. أنوج لك اليوم قالت لي أمي شو اللي صار بالضبط، يلي بتعرفه مو الحقيقة الكاملة. بصراحة أنا غلطت هو صح. شريا كتير زعلانة هلأ، وأنا ما كان بدي يصير هيك. هي زعلانة ومتضايقة. لا يا أنوج، شو عم تقول؟ أنت ما غلطت بشي بترجاك لا تفكر هيك. أمي خلتني أحمل شريا أول مرة، كانت هالقد قدها، طفلتي المدللة. بس لما توفى أبي كنت أحرص دايما إنه ما خلي ريشي وشريا إنه يحسوا بغيابه بنوب. بس اللي عملته اليوم ما رح سامح حالي عليه. أنا ما عم بقدر استوعب بنوب. اللي لازم يصير نصلح الخطأ ويرجع كل شي مثل ما كان. يا ترى أنا غلطت بحق شريا وهي مو غلطتها صح؟ تعال تسطح. احكي. أنا غلطت بشي وما كان لازم أعمل هيك. لا يا أنوج، أنت ما غلطت. شريا زعلانة. أنيكيت ما أجا؟ يمكن سافر كمان ليشوف شريا. لا هو راح على الشغل. أوه، عن جد رجال. هذا يعني بدل ما يهتم بمرته راح على شغله. لا الموضوع مو هيك، انت قلت انه يبعد عنا ولهذا السبب. واضح انه بيسمع كلامي منيح.